أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. صدق الله العظيم.